يا ربي يا ربي نهضي بالمصطفى يا ربي يا ربي صل عليه وسلم يا ربي يا ربي صل على محمد يا ربي يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما أنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. إن الله